يا هلا ومرحبا حبايبي المشاهدين، رجعنا وياكم واليوم الأخير من الملتقى السياحي العراقي في دورته السادسة. هذا الملتقى الذي تنظمه شركة المسل للسياحة والسفر وبرعاية وزارة الثقافة والسياحة العراقية، وكذلك برعاية وزارة الثقافة والسياحة الكازاخية. اليوم راح نحكي أكثر عن السياحة في دولة كازاخستان وعن المزايا اللي تتميز فيها هذه الدولة. خليكم ويانا بمتابعة هذا التقرير. هنالك سؤال يتردد على ألسنة الكثير: هل كازاخستان من الدول العربية؟ وذلك لشهرة كازاخستان في المجال الاقتصادي والسياحي وكذلك في مجال التعليم، وكما تعرف بأنها بلد المليون سائح. خلينا اليوم نحكي أكثر عن مدينة ألماتي. هي مدينة جميلة متطورة تنافس الكثير من الدول الراعة من حيث المناظر الخلابة والأجواء والطبيعة الذي يبحث عنها المسافر عند اختيار وجهة سفر جديدة. وتعتبر الأسعار في مدينة ألماتي من المتوسطة إلى المنخفضة، والأجواء تكون مميزة في كل من شهر إبريل ومايو ويونيو. والشعب الكازاخي شعب طيب كريم جدا. مستمرين وياكم أعزائي المشاهدين في هذه التغطية المميزة، راح نشوف آراء المدعوين وكبار الشخصيات. خليكم ويانا. أستاذ وليد، مساء الخير. مساء النور. حدثني عن المشاركة الأولى للوفد الكازاخستاني في العراق. حقيقة هاي الشركة من كازاخستان في ملتقى السياحة العراقي، طبعا هاي الدورة السادسة. حقيقة هذا الجهد اللي صار من شركة هلا كازاخستان أضاف للمعرض إضافة حقيقية ولمسة حقيقية، كون هذه المحطة هي جديدة على العراقيين. بالتالي أنا أعتقد شركة هلا كازاخستان راح تعمل بالعراق بشكل كبير جدا. من دوري أنا ثقفت لكل الشركات العراقية اللي زائرين واللي غير زائرين نتحرك على هذه الواجهة المهمة. تعرف العراقيين يحبون أماكن جديدة وواجهات جديدة، وكازاخستان حقيقة بلد اكتشفنا به تقريبا نفس أطباع العراقيين من حيث المأكل والمشرب ومن حيث كذلك اللغة اللي عند بعض الأخوان. هذا كله عامل مساعد على أنه احنا راح نكثف جروباتنا السياحية تجاه كازاخستان. أضافون شركة هلا كازاخستان حقيقة أضافت إضافة حقيقية. بالتالي كل الزائرين الشخصيات السلك الدبلوماسي والشخصيات الحكومية وطلعناهم على الستاند اللي خاص في كازاخستان. نأمل من أستاذ نور إن شاء الله يصير تعاون مشترك خاصة بشركتنا أولا وبالشركات العراقية. شركات العراقية في هذا المجال كثيرة جدا، تبدأ من البصرة إلى زاخو، شركات كبيرة. وحتى في منطقة تقريبا كردستان شفت تفاعل جدا قوي مع استاذ نور وشركة هلا كازاخستان. بالتالي هذا ينعكس ايجابا على العمل السياحي بيننا وبينهم ان شاء الله. اتمنى لهم كل التوفيق واشكرهم لحضورهم، واتمنى يشاركون في كل سنة. لكن اتمنى شيء ثاني ان شاء الله يصير بالمستقبل القادم، يكون معاهم فنادق. يعني اليوم انا كشركة سفر وسياحة لما اعمل عقود مع شركة سياحية اعرف فنادقهم، فبالتالي الفنادق بيكون رافد إليه مع الشركة، طبعا بمعيتهم وبحضورهم بإشرافهم كشركة هلا كازاخستان. مثل ما تعرف انه المشاركة الأولى تصير كتجربة. المشاركة الأولى مشاركة جيدة. ما شاء الله عليهم، كانوا أنا اهتميت فيهم في بداية القاعة. ستاند جميل، ديكور جميل، ألوان جميلة مثل وجوههم ومثل كازاخستان. هذا عامل مساعد إنه حقيقة ويشجعنا. وقلت لك أنا ثقفت بهذا الموضوع بشركات السفر والسياحة على العمل مع هذه الشركة القيمة. شكرا جزيلا. Karina, tell me, how was the exhibition? It was our first time participating in IQTV, and we really enjoyed participation, and I hope we showed our country in a good way because the organization was in a high level. Tell me about Iraq, Iraqi people, the city. Yes. It was really in surprise, like we were like so much warmly welcomed by Iraqi people, by the city. It was so nice. Every day it's like a new day, like with the tours. We like Iraq so much. I hope we will visit it again. You come back again? Yeah, of course, sure. Like
in 1 year we have to come back You again. eating dolma? Of course, every day. Falafel, amba? Yes, sure. Thank you, Karina. Thank you for welcoming us to Iraq. Welcome to Iraq. Thank you so so much. Hi, Aisulu. Hello, How are you? fine. What about you? Tell me, what did you think about Iraq? Okay, actually, we were warmly welcomed by Iraq, and it's new Iraq for me because I had another, I would say, another imagination of Iraq, but now I see another Iraq. I found it more historic and hospitable because people are here very hospitable. They love us, they always help us, and I think that in the future Iraqi tourists will come to Kazakhstan and we can show our hospitality. Tell me Iraqi word. Iraqi word, ممتاز. Yeah. أستاذ حدثني عن طبيعة العلاقة اللي حتكون بين العراق ودولة كازاخستان في الأيام القادمة. نحن بالطبع دائما نعتبر أنه السياحة هي فرصة لتعزيز التواصل بين الشعوب، معرفة الآخر، معرفة خصوصيات كل بلد من البلدان. فطبعا يعني كازاخستان إحدى دول جمهوريات بحر قزوين، وهذا البحر بما يشكله من آفاق للتواصل مع الشرق الأوسط، بلدان الشرق الأوسط، والعراق إحدى يعني جمجمة العرب وإحدى القلاع الأساسية في منطقة الشرق الأوسط بتاريخه وثقافته وحضارته القديمة. يمكن أن تكون هذه المعارض أو هذه الملتقيات هي فرصة لتعزيز هذا التواصل وهذا التلاقي. ومن خلال العراق طبعا يعني واجهتنا إلى البحر المتوسط بيروت، طبعا تنتظر هذه المعارض وهذه الملتقيات ليكون هناك فرصة أيضا للأعزاء في كازاخستان لزيارة لبنان والتواصل عبر العراق. طبعا عبر العراق يعني احنا يهمنا أن تكون الحركة السياحية ضمن برامج تستهدف دول مشرقنا العربي، فهذه فرصة. أعتقد هذا الملتقيات هو ملتقى مبارك يفتح هذه الآفاق. بالتوفيق. شكرا جزيلا. شكرا. رجعنا لكم حبايبي المشاهدين، ويانا الأستاذ نور الرئيس التنفيذي لشركة هلا كازاخستان. مرحبا بك يا أستاذ نور. اهلا وسهلا. أستاذ نور، صار لك تقريبا أسبوع بالعراق. شلون شفت العراق؟ شلون شفت محبة أهل العراق؟ شلون شفت المنتدى بالتحديد؟ اولا السلام عليكم. حاب اوجه شكري وشكر خاص للسفارة الكازاخية الأردنية على دعمهم ومشاركتهم في ملتقانا. الحمد لله وبفضل الله شاركنا بالمعرض السادس للملتقى السياحي في بغداد. مرت 3 أيام جميلة جدا، وسوينا مع اللقاءات عديدة مع الشركات السياحية المحلية العراقية وأيضا باقي الدول العربية، وإن شاء الله راح نستهدف السياحة إن شاء الله ونطور العلاقات السياحية والتجارية بإذن الله بين العراق وبين كازاخستان وبين الوطن العربي إن شاء الله. إن شاء الله. شكرا جزيلا لك أستاذ نور. إلى هنا وصلنا وياكم لختام هذا الكرنفال، وهو الملتقى السياحي العراقي في دورته السادسة. أتمنى أن تكون التغطية نالت إعجابكم. لا تنسوا متابعة حساب شركة هلا كازاخستان على منصات التواصل الاجتماعي. تقبلوا تحياتي، أنا محمد العامري، إلى اللقاء.